بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل الجزء الثاني من محاضرة Obstetrical Doppler Ultrasound Study. ونبتدأ من حيث انتهينا. We are talking about uteroplacental circulation when there is decrease or insufficiency of uteroplacental circulation. هذا راح يؤدينا إلى fetal hypoxia and acidosis و reflex redistribution of the fetal cardiac output to preserve the good blood supply to the vital organs. يعني الطفل راح يزيد راح يزيد blood supply to the brain, heart, adrenal and decrease the blood supply or blood flow to the kidneys, lung, gut, liver, body collagen. Decrease the blood supply to the kidney lead to oligohydramnios and decrease the blood supply to the kidney lead to respiratory distress syndrome. ومن يقل البلاد سبلاي للليفر مصل يؤدينا الى الانترايوتراين جروث ريتارديشن. هذا راح نسميه organ sparing effect. الهارت and the brain sparing acts with venous and arterial redistribution. Both of these organs derive their blood supply from left ventricle. Vasodilatation at the organ level acts synergistically to increase organ blood flow. يعني احنا الطفل حتى يحافظ على good blood flow to the brain, to the heart, to the راح يسوي لنا vasodilatation of the cerebral arteries. Sequential changes in test of fetal well-being and uteroplacental يعني إذا صار عندي uteroplacental failure or insufficiency هذا راح يؤدينا إلى decrease growth, decrease aortic blood flow, moderate severe redistribution, abnormal fetal heart rate traced, increased cerebral blood flow, decreased fetal size. كل هاي التشينجز نتيجة insufficiency of uteroplacental circulation. تمام. موضوع المحاضرة الرئيسي Doppler vessel to be studied. من خلال الماتيرنال سايد احنا راح نسوي evaluation to the uterine artery. يعني فيما يخص البلاسنتال سايد راح نسوي لنا evaluation للامبلايكال artery. الفيتال سايد راح نسوي evaluation للميدل سيربرال ارتري. الفينس هو دكتس فينوسس امبلايكال فين وهكذا. اليوتراين ارتري كلش مهم الايفالويشن مال اليوتراين ارتري لانه ريفلكت تروفوبلاستيك انفيجن. احنا اهمية اليوتراين ارتري دوبلر ستدي يعني تبرز من خلال انه التشينجز اللي تصير باليوتراين ارتري دوبلر ستدي تسبق التشينجز اللي تصير بالامبلايكال ارتري دوبلر ستدي. يعني احنا من خلال we can predict complication before this complication happen to the fetus. اذا كان اليوتراين ارتري دوبلر فهذا بنسبة كبيرة جدا will exclude pre-eclampsia and further complication. اما اذا كان عندي مشاكل باليوتراين ارتري دوبلر و decrease blood supply to the placenta هذا ممكن يعني لنا انه ممكن هذا الطفل يعاني مشاكل بالمستقبل، ممكن يزداد chance of pre-eclampsia, intrauterine growth retardation و other، بحيث انه احنا نلحق نسوي management to the fetus وممكن نتجنب هاي الكومبليكيشن قبل ما تحدث. الاند بوينت هو elevated resistive index and pre-diastolic notch وفي presence of major left to right variation. اليوتراين ارتري التكنيك اللي من خلاله نحصل اليوتراين ارتري انه اني اطلع الاكسترنال iliac artery and vein واليوتراين artery cross this iliac artery and vein to go to the cervix يعني beside the cervix و supply the uterus. انا اخلي الكلر بوكس مالتي ومن خلال الكلر بوكس اشوف الارتري بالكلر دوبلر، اجيب البلسد ويف دوبلر اخذ سامبل الارتري بعد ما يسوي كروسنج للإلياك ارتري وفين وتطلع للبلس اللي احنا نشوفه. النورمال يوتراين ارتري دوبلر بالنون بريجننت يوترس او بالايرلي فيرست ترايمستر مال بريجننسي راح يكون هاي ريسيستنت فلو. الهاي ريسيستنت معناه الدياستول قريب على البيز لاين والسيستول
يعني الريسيستيف اندكس يكون عالي، وهذه هي البري دياستوليك نوتش اللي او البوست سيستوليك نوتش اللي نتحدث عليها. هذا الشكل مال البالس ويف يكون موجود اما بالايرلي فيرست ترايمستر او للنن بريجننت يوترس. من يتقدم البريجننسي ويصير عندي فازو دايليتيشن بالسبايرال ارتريز وتقل البريفرال ريسيستنس ويزداد البلاد سبلاي تو ذا بلاسنتا، راح يبدي عندي نكريزال دياستوليك فلو. هاي النورمال بالس اللي ممكن تكون بالليت سكند او الثيرد ترايمستر، بحيث يكون عند الدياستول بعيد عن البيز لاين، معناه البريفرال ريسيستنس قليله فيزيد البلد فلو. الار اي يبدي ينزل عندي والبي اي يبدي ينزل عندي. تمام. اذا اني ممكن انه هذا يكون نورمال يوتراين ارتري دوبلر بالليت سكند ترايمستر والثيرد ترايمستر، ويكون عندي لو ريسيستيف اندكس هاي دياستوليك فلو. اما اذا لقيت هاي البلس ويف وبيها البري دياستوليك نوتش ونكريز بريفرال ريسيستنس والدياستوليك قريب على البيز لاين، هذا اب نورمال يوتراين ارتري دوبلر، معناها انه عندي يوترا بلاسنتال انسفشنسي والاكسشينج قليله. هذا راح ينعكس سلبا يعني سلبا على الفيتس بالمستقبل. دول هم السبايرال ارتريز اللي نتحدث عنهم. دول السبايرال ارتريز اللي عادة يكون الريسيستنت مالتهم عالية، ولكن كل ما يتقدم البريجنانسي كل ما يزداد الدايليتيشن مال دول السبايرال ارتريز، كل ما تقل الريسيستنت، كل ما يزداد البلاد سبلاي، كل ما تتحول البلس ويف مال الامبلايكال يوتراين ارتري باتجاه الهاي دياستوليك فلو ولو ريسيستنت. يعني هذا النورمال امبيدنس تو فلو ان ذا يوتراين ارتري ان ذا فيرست ترايمستر، ويكون الدياستول قريب على البيز لاين وانكريز ريسيستنت وبريزنت اوبنر. كل ما يتقدم الحمل يزداد الدياستوليك فلو وتبدي تختفي النوتش. من نوصل ل 23 weeks of gestation the notch should be disappeared. Presence of the notch وحدها after 23 weeks indicate there is a problem and uteroplacental insufficiency. الامبلاكال ارتري اليوتراين ارتري كلش مهم انه يكون هو روتين ويا كل اوبستاتريكال الترا ساوند بال 20 ويكس. يعني بنفس الوقت اللي اني اسوي بيه انومالي سكان بال 20 ويكس اقدر يعني بذاك الوقت انه ابدي اسوي سيرشنج لليوتراين ارتري دوبلر. واحنا عندنا شارتات موجوده حتى بالالترا ساوند ماشين ممكن نطلع لك النورمال رينج والابنورمال رينج. وكل ما يتقدم الجستيشنال ايج كل ما تقل الريسيستنت وكل ما يزداد الدياستوليك فلو ويقل الار اي. فاذا اذا كان ابنورمال ريدنج لليوتراين ارتري دوبلر، هذا يعني انه المريض يحتاج كلوزد فلو اب وفريكوينت دوبلر الترا ساوند تو ايفالويت ذا كومبليكيشنز. النكست ستيب بعد اليوتراين ارتري احنا راح نبدا نقيم الامبلايكال ارتري دوبلر. تكنيكال الامبلايكال ارتري دوبلر يعني ايزير انه انت يعني تخلي عليه الكلر بوكس وتاخذ بلس لانه فلوتينج ان امنيوتيك ممبرين، سواء كان عند الفيتال سايت او البلاسنتال سايت نو بيج ديفرنس. يعني المهم تاخذ فلوتينج لوب وكلش كلير وواضح الك، تخلي عليه الكلر بوكس، تخلي السامبل مال بلس ويف دوبلر وتسوي السامبلينج اللي انت تاخذه، وراح تبدي يعني ناخذ الريدنج. الاند بوينت ابسنس اور نو diastolic flow reverse، هذا الباد بروجنوسيس. يعني احنا النورمال ويف فورم بالامبلايكال ارتري دوبلر يكون يعني لو ريسيستنت هاي diastolic flow، لو ريسيستنت هاي diastolic flow. هذا هو النورمال راح يكون. الامبلايكال ارتري راح يكون بهاي الصورة، عندنا 2 arteries 1 vein. خلى البالست ويف للارتري راح يطلع لي انه طبعا النورمال ريز ار اي يكون less than 0.7، اذا كان اعلى من 0.7 معناه increased. umbilical artery flow, what does it tell us? Umbilical artery first sign of hypoxia and increased and growth retardation. اذا لو زاد الريسيستيف اندكس of the umbilical artery راح يكون الفيرست sign of hypoxia and growth retardation.
إذن اليوتروبلاسنتال